بمناسبة ان احنا في العيد، كل سنة وانت طيب يا صديقي، ففي معلومة مهمة حبيت ان انا اشاركها معاك، فصلي على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. تعال نعرفها مع بعض. بيقول لك في علماء وباحثين في ألمانيا عملوا تجربة غريبة جدا على البقرة أثناء ما هي بتتذبح على الطريقة الإسلامية. طبعا التجربة دي بتتعمل على جهاز بيتسمى الاي اي جي، وده وظيفته انه بيرصد نشاط الكهرباء اللي في الدماغ في اي حاجة، بقرة، انسان، اي حاجة. فالمهم بدأوا يوصلوا الجهاز ده على البقرة، بدأوا عملية الذبح. اكتشفوا في أول لحظات العملية دي بعد الذبح المباشر ان مخطط الكهرباء اللي في دماغ البقرة ما تأثرش بشيء، كأني مفيش حاجة حصلت من الأساس. بعد ثواني غابت البقرة عن الوعي، وده مش بسبب صدمة ولا خوف، ولكن ده بسبب تدفق الدم وعدم وصوله للدماغ. فده الدين اللي امر بالذبح الحلال، هو نفسه برضه اوصى بالاحسان في كل شيء حتى الحيوان. هو الدين اللي بيراعي مشاعر المخلوقات وجعل الرحمه مبدأ. فالحمد لله على نعمه الاسلام، وكفى بها نعمه. كل سنه وانت طيب يا صديقي. عايزك بقى ما تتقلش في اللحم، طبعا انا بهزر.